عليكم ورحمة الله وبركاته، الله يسعد أوقاتكم جميعا، إن شاء الله تكونوا بخير. معكم أخوكم الفراس. تفضل. هي معك مسبحة. والله أحلى. تفضل. واليوم معايا ضيف طويل طويل كثير. شو بك؟ حسيت هذيك أحلى. هو منيح هيك مرتاح نحكي ولا نضل ساكتين؟ يلا. وهاي وين ها؟ هاي هون. أكلها وحش ما شاء الله، وحش ما في شيء بتمه مر، كله بينطحن. صح، ما تحكي ولا كلمة، بدي أعرف قد ايه. هلا عملنا المقدمة. ايه معلش، هاي مقدمة جديدة لأنك نزعتها أنت لهديك، ومثل ما عودناكم دائما على الوصفات الجديدة والطيبة إن شاء الله. ومعي اليوم ضيف ما شاء الله طول الحورة مثل ما بيقولوا. الله يعزك. في ناس بتعرفوا لفراس وفي ناس ما بتعرفوا. اللي ما بتعرفوا لفراس، هذا ابن فراس البكر، ضحكتي وفرحتي بهالدنيا. الله يخلي لي اياه يا رب ويخليكم اولادكم. سلم على العالم ورحب فيهم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هلا شلونك؟ كيف صحتك؟ ثلاث ساعة. اليوم وصفتنا طيبة كتير، بدها صرف بس صرفه. لفائف الباذنجان باللحمة، بلحمة الكفتة، أكلة كتير طيبة وجديدة. هلا بتشوفوا طريقتها كيف وطريقة تحضيرها كيف وطريقة طبخها كيف. قبل ما نبلش رح أقول لكم شو هن المقادير. عندي هون 1.5 كيلو لحمة ناعمة تكون مدهنة شوي، عندي فليفلة خضراء حرة وفليفلة خضراء حلوة، عندي بندورة كيليين تقريبا، وعندي باذنجان كيليين، توم مثلا وبصل، بهارات، كزبرة مطحونة، فلفل أسود مطحون، فليفلة حمراء، بابريكا، ملح وكمون. هلا شوفوا كيف طريقتها إن شاء الله، وعلى بركة الله راح نبلش. أنت بدك تشلشنا؟ فاضي؟ ما بيأثر. أول شغلة بدنا نبلش بالباذنجان، راح شيل اللحمات وحطهم شبك؟ بدي مريول. بدك مريول؟ منيحة؟ ايوه. انت شو راح تساوي ليش معايا خلاص ما راح ما راح تساوي شيء، شلحوا. خليك خليك. أول شغلة هاي راح احطها بالبراد لأنه لحمة والدنيا شوب. الباذنجان ما بدي أقشره. ليش ما بدي أقشره؟ شو بعرفني؟ لأنه مغسول. على كل الباذنجان ما لازم يتقشر، لأنه هذا الباذنجان هلا بده يقعد بقلبه اللحمة. هلا تفرجوا طريقته وبده يلتف، إذا تقشر راح يفرط، بنخليه بقشرته هو ما راح يضل منه قشرة. أول وحدة ما بدنا إياها، هاي ما بدنا إياها. يعني الباذنجان بده يكون سماكتها تقريبا 1 سنتي. ليش هديك ما بتاكلها بيت؟ هديك بدي اخليها لشيء ثاني، للمقلوبة. راحت كنا اكلناها. تاكل هلا باذنجان غير شكل. هيك شايفين هاي السماكة انا اللي بدي اياها بس. بعد ما قطعنا الباذنجانات مثل ما انتم شايفين هيك، بنسطرهم هلا هيك مشان شو؟ وهاي وين ها؟ هاي هون. أكلها وحش ما شاء الله، وحش ما في شيء بتمه مر، كله بينطحن. صح. جيب الملح، لازم يتملحوا. وهي شوية ملح إلك كمان ولا منيح. ورش عليهم هيك. شيل هاي هيك، هاي ملح وجهها وهاي تملح وجهها. رش على هاي هيك. ولا هاي ولا هاي. وعلى هاي هيك. هذا الباذنجان بيقولوا له الغريب عنا بحمص، وفي ناس بيقولوا له الحمصي. بدي افهمها بس شلون زبطت هاي؟ بحمص بيقولوا له الغريب، وبرا حمص بيقولوا له الحمصي. انا هاي ما عم بفهمها. المهم هذا الباذنجان من الباذنجان اللي بغب زيت كتير، انا مشان هيك عم ملحة. هلا بملحه وبريحه هيك نص ساعة، بينزل منه السوائل وبقلي مشان ما يغب زيت. بيجي على اللحمات، هات اللحمات لشوف، طالعوا على ما تخرب شيء. هاي أكا دنيا، اللحمة تحتها. ايوه هاي اللحمات هون. بدنا نبهر اللحمة. ملح هذا معلقة كبيرة تقريبا، كمون نص معلقة صغيرة، كزبرة مطحونة معلقة صغيرة، فليفلة حمراء ربع معلقة، ربع معلقة معلش حباب. والله ما بحب الحار. والله ما راح احط. منيح. بابريكا، هاي بابريكا حلوة. معلقة صغيرة فلفل أسود. هذا بيعطي حرورة. نص معلقة. بدعك اللحمة كتير منيح. أنا جاهز. الله يهدي لي إياك أنت بس. الباذنجان عندي عريض، أنا قطعة اللحمة بدي إياها على قد الباذنجاني. حسب انتو الباذنجان. هلا الباذنجان البلدي بسوريا بيجي الطويل الأسود تبع المحشي، هذا عزه لهيك أكلي، انتو بتعملوها دوائر. اللي بسوريا وتركيا عندهم اياها هيك الباذنجان. انا عندي هون ما في غير من هذا الكبير، هدول نقيتهم تنقاي كمان لسه في كل باذنجاني قد الجبسه. لذلك انا الكفتة اللي عندي هيك رح ساويها. شايفين؟ على هذا الشكل رح ساويها. بجهزهم كلياتهم هون هلا هيك. بكون شو؟ جهز الباذنجان للقلي. هلا بفرجيكم طريقة قليه كيف، يعني له طريقة للقلي. يعني قد لي الباذنجانات ابي قديش؟ عدو منيح بابا حباب، ماشي؟ واخيرا اشتغلنا شغل. ايه منيح، هاي شغلتك مشان ما تقول ما شغلتك. 15 ابي. 15؟ ايه. طيب ماشي. لا استنى شوي. شو؟ في وحدة مقسومة نصين. 14، 14. 14، طيب. بدي ليش حاسهم 15؟ والله عليك. خلص فهمت عليك. بالله كأنه فهمت عليك، اتركهم وتعال. هاي الكفتة اللحمة جاهزة طبعا، لا حطيت لها بصل ولا حطيت لها ثوم ولا حطيت لها بقدونس. ليش؟ لأنه في صوص وفي إلها حركة. هلا بقول لكم ليش. البصل والثوم لشيء ثاني، حطهم بالبراد بعد إذنك أخي. تمام. إيه نيجي لهون. هلا عنا هذا المقلة بنحط فيه شوية زيت، ما بدها كتير بس شيء. والله غالي وين ما كان، بس هيك، لأنه أنا ما بدي أقلي الباذنجان على الآخر، بدي يعني حمر وتحمير دبله يعني مشان يلف معي. هاي بنحط الباذنجانات هيك وبنغطيهم مشان شو؟ يدبلوا. ما بدي اقليهم مثل ما حكينا، هيك شيء انه يتحمروا بس هيك، خليهم لحتى ينشفوا مزبوط. هيك ارتخوا ودبلوا ولهلطوا مثل ما بيقولوا. وعلى هذا الاساس نضل عمالين نشتغل. هاي الباذنجانات صاروا جاهزات، قليناهم مثل ما حكينا ربع قلي ما نص، بس يطرب. بنحطهم على جنب. لا كلياتنا بدنا ناكلهم، بس عم علمك. هلا بيجي على اللحمة كمان. اللحمة بس بدي اياها تلتدع شيء بسيط بس، يعني ما بدي اياها تستوي مشان تضل شو بقلب الباذنجان ماسكه ما تفرط. وهي اللحمات شوحناهم تشويح، شايفين؟ يعني يا دوب لقطات لون بس مشان تضل ماسكه. نحطهم كمان على جنب هلا هون مع الباذنجانات. عندي هون تقريبا انا كيلو ونص بندورة قشرتها وطرمتها وحطيتها بمحضرة الطعام هيك. بضيف لها ربع بصلة كبيرة هيك، ربع بصلة او نص بصلة صغيرة هيك، حطهم جواتها. احط لك فلفلة حارة بقلبها. بدك اياها انت شو رايك؟ لا يا حبيبي، احط لك هيك بس شوية صغير بك. هو ما حر كثير، هذا بيتخوت بيعمل حاله حار. تمام. ملح، فلفلة هناك حط. راح احط سنايتين توم هون بقلب الصلصة، صلصة البندورة. نص معلقة فلفل أسود بس، نص معلقة صغيرة مو كبيرة، وكزبرة نص معلقة كمان، بابريكا معلقة، كمون، في كمون ولا لا؟ أحطهم كلهم منيح، نص معلقة صغيرة. أخاف من الكمون. بس بندورة، بندورة يابسة، بندورة يابسة، هاي معلقتين صغار يعني معلقة كبيرة بس. وهي البركة كمان. أول معلقة دبس بندورة. ثاني. الثاني بندورة يابسة. ايه. والثالثة رب البندورة. طيب باخذهم على المطحنة تبعيتهم هاي باختراع، بطحنهم لازم ساويهم مرهم يدوبوا على الآخر. هاي الصلصة صارت جاهزة، بحطها على جنب كمان. بدي اجهز الخضرة هلا، الفليفلة الحرة هيك، هاي ما فيها بزر يعني عادي. ما راح كلها احطها حرة، بس يعني على قد اللي بده ياكل حر. ولا بقطع البصلة كمان هيك ارباع هيك. بندورة حبة صغيرة نصين، حبة الكبيرة أربع أرباع. وهلا تفرج طريقة عملها شلون. هاي شغلتها بسيطة ما أنا صعبة، بس لازم شو يكون عندكم من هاي العيدان تبع الشيش. أنا ما عندي صينية مربعة، عندي صينية مدورة، اضطريت شو قص العيدان مشان اخذ اكبر قسم من الصينية. عملتهم ثلاث اقسام، قسم صغير، قسم كبير، وقسم وسط. بنبلش بالقسم الكبير. هاي الباذنجانة بنجيبها هيك، اول شي بنجيب قطعة لحمة بنحطها بقلبها. تعلم كله علم بابا هذا علم. ناخذها من مكان الضيق مشان ما تفلت، بنلفها هيك هيك، شايف؟ على هذا الشكل. شلون؟ بنجيب صيخ، وين الصياخ؟ تعال امسك الصياخ انت، ايدي صاروا زيت انا. جيب الكل، انت بتبلش تعطيني الكبار. هاي لقيت لك شغله. شكها هيك، وهي الثاني بحده. الله حياك. الله حياك لوحدك. سلام. هيك للآخر. تمام. شو بيجي لها بعدها؟ بجيب لها فليفلة حارة للنخاع. يجي بعدها شو؟ حبة بندورة. سلام. بيجي بعدها شو؟ بصلي. برافو، احسنت. كمان انا كل بصلي ما بحطها كاملة، بس باخذ بس هيك قطعتين منها. شافي انه ما مشاوي هاي بابا. شو كلها بصلي هيك. بنرد بنيجي بنعيد الحركة نفسها. ما بياكل حار الله بعينه. الصحن مجدرة جنبه. بظبط حاله. دبر حاله. جهز لك صحن مجدرة. شايفين؟ هيك بدها تطلع تحفة فنية. بنحطها بالصينية. بصل ما بتاكل. المعدة ما بتستقبل شو ما كان. انت معدتك ما بتستقبل شو ما كان؟ لا بزوم هذا الحكي ما مزبوط. مثلا بصلي هاي. بعرف اكلها بياكلها، ليش حتى ما ياكلها؟ حتى البصل بياكل. وحش والله انه وحش. هيك اخواتي، وعلى هالنحو هذا بنضل ماشيين لنخلص كل الاغراض اللي عنا. خليني اخلصهم ان شاء الله وبرجع لكم. هيك صارت جاهزة. هاي فيكم تدخلوها على الفرن، تسووها على الفرن، فيكم تحطوها على الغاز من فوق لتستوي، تغطوها طبعا وتستوي، بعدين بتدخلوها على الفرن بتحمروا الوجه. شغله بترجع لكم. هيك انا عندي جاهزة، بس بضيف عليها الصلصة اللي انا سويتها. وعلى الفرن او على الغاز مثل ما قلت لكم، بس استوت ان شاء الله نرجع للتقديم. وهيك اكلتنا صارت جاهزة. تفرجوا لي على هالمنظر. انا دخلتها على الفرن بس 5 دقايق بالضبط، حمرت الوجه مشان يعطينا هيك هالمنظر الحلو، وطالعتها. اما طبخها كلياته طبختها انا على الغاز، ما طبختها على الفرن. شوية مخللات كمان، شغل الحجي الله يطول بعمره، لفت، انا بحب اللفت، نعناع، الخضرة، يعني هاي التشكيلة لازم يعني تكون موجودة. وعندي سلطة الجرجر والبصل هاي اللي انا بحبها. شو بدك تاكل؟ بدك تاكل؟ يلا نجرب. يا عيني على هالمنظر ما احلى. امسك لي الصحن لإلا. قرب لقدام، لقدام كمان. اسحب لك اياها هيك. شايفين شلون دايب اللحمة مع البندورة مع البصل والفليفلة هاي؟ والله شي طيب. دقيقة شوي، دقيقة لا تستعجل. رح ساوي لك لقمة هلا. يا عيني شلحت لحالها هاي. هيك البصل دايب دوب دايب دوب يا خيي، دايب دوب. بدك فليفلة؟ ايه ايه. احط لك فليفلة؟ ايه. حرة يا ولد. معلش معلش. شلون؟ سلام. هاي سندويشي، هاي شغلة كبيرة. امسك لي الصحن هيك. بسم الله. خرطة يا عيني، لك شلون عمالة تزرب من تحت ليه؟ دوق ما لف يعني؟ هات لشوف. بسم الله الرحمن الرحيم. اقسم بالله طيبة. هون نلكها بالصوص تبعها هذا هي. هات هات اكلوا اكلوا، لحق حالك. يا سلام. كل مخلي معها طيب. شلون؟ طيبين. ما في أطيب من الأكل الصواني. خذ طبعا. يلا أبي عم ياكل مانو فاضي. وهيك خلصنا وصفتنا لليوم الحمد لله رب العالمين. أكلة من الآخر والله، على الأول ما شاء الله. مكونات صرتوا تعرفوها، طريقة عملها شلون تصير، جربوها وما راح تندموا. يا ريت، وبتمنى من الله تزيدوا دعمكم لإلي على قناتي على اليوتيوب. الحمد لله من فضل الله عز وجل إنه الأمور جيدة وماشية على قدم وساق، بس لسه ناقصنا شوية دعم منكم، تكرموا علينا. فوتوا اشتركوا بقناتنا على يوتيوب أصل النكهة، وعندنا كمان على فيسبوك صفحة أصل النكهة، يا ريت تحطوا like متابعة، وكمان على تيك توك تعملوا لنا متابعة، كمان في عندنا صفحة اسمها أصل النكهة. كان معكم أخوكم أبو فراس مطبخ أصل النكهة كمان. دمتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.